كده يا رب. بتبعد وشك عن أمك حبيبتك؟ طب لو ما فضفضتش معايا أنا ورميت همومك على كتافي، مين هيشيل عنك يا دنايا؟ من ساعة ما مشيت من اسمي يا أمه وأنا حاسس إن في سلك كهربا ماسك في جسمي، عاوز أهد الدنيا من خانتي وفي نفس الوقت مش قادر أقف على رجليا. أنا عمري ما حسيت بالوجع ده. هو ليه اللي زينا يا أمه الدنيا ما بتكملش معاه للآخر؟ ليه دايما كل حاجة نص؟ نفرح نص فرحة ونعيش نص عيشة، حتى الحلم بنوصل لنص الحلم وبعد كده بنصحى على كابوس. لكن الحزن ما شاء الله بيجي لنا كامل وبزيادة. ما تقولش كده حبيبي، أكيد ربنا لسه شايل لك الخير، محدش في الدنيا بياخد أكتر من نصيبه. عارف يا عرب وأنت صغير كنت كل ما تعمل مصيبة ما كنتش بتلاقي أي مكان تدرى فيه غير حضني أنا؟ وديني كبرت أوي يا أمه ولسه باجي في حضنك. أنا الناس كلها يا حبيبي بتحسدني عليك، بتقول لي يا بختك بابنك عرب، انت خلفتي راجل جدع. بس خلاص بقى، خلاص يا حبيبي ارمي ورا ظهرك، حنان مش نهاية الكون. غصب عني يا أمه حنان حب عمري، أنا ما حبيتهاش بس أنا عشيتها. عمر ما قلبي دخل واحدة ولا عناية شافت غيرها من وانا عيل صغير. عارفة، عارفة يا حبيبي، واللي حصل يهد أجدعها راجل، بس انت قدها. أقولك على حاجة، قوم اتوضى وصلي ركعتين لربنا ودعيله إن هو يثبتك ويعديك من الامتحان ده. احكيله وانت ساجد على كل اللي مضايقك، وهو قادر ان هو يفرج همك. ده ربنا ده حنين قوي على عباده يا ابني. يلا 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 يا عرب. طب والحوار ده حصل امتى؟ لسه من ساعتين وعرفت من الناس بتوع المغربلين. وعرف فين دلوقتي؟ تليفونه مقفول، وبينه وبينك يا محسن اتكسفت اطلع اسال عليه فوق في بيته. لا اتكسفت ايه، احنا ما ينفعش نسيبه لوحده، لازم نبقى جنبه دلوقتي. يلا بينا يا عم نروح له البيت. لا بقول لك ايه، خليك انت هنا، يحصل لك حاجه زي ما هو قال لك انا هروح اتقص واطمنك. لا لا مش هينفع، انا لازم اجي معاك دلوقتي نتحرك على عربي. ايه بينه وبينك عربي يستاهل. يلا اللي نقعد وبتاع. عايز حاجة تانية يا عم عرب؟ لا اتكل على الله، ده حبيبي انا خلص قعدتي وامشي. ماشي يا عم عرب. بحبك يا حنان من وانا بنت 12 سنة، وانا حبيتها وقتها ما كنتش اعرف يعني ايه حب. Thank you.
ممكن يجي يوم يا حنان ونبعد عن بعض. مش هيبعدنا غير الموت. طب اكتبيها زي كل مرة. لا يا عرب، المرة دي بالذات مش هكتب، عشان هي خلاص بقت محفورة في قلبي. بس أنا أكتب بحب. يلا يا عم. أنا كمان بحبه.